السلام عليكم. يلا نتأكد بشرح جديد. طبعا اليوم حنشرح شلون نحول الصورة من عادية إلى كرتونية، أو يعني بهواي تفاصيل. هسه راح أشرح التطبيق بالكامل ونشوف التفاصيل شنو هي. طبعا هذا التطبيق أول ما تفتحه يطلع لك هيج عليه، وبعدين موافق، بعدين ماشي، بعدين تجاوز، بعدين ماشي. يصير هذا السنة، بعدين يصير تجاري المجاني. هنا نعطيك صور، هنا اكو بيهم مجانيات، اكو بيهم لا. انت تقدر تستخدم مجانيات، تستغنى عن الفلوس. تختار اي وحدة هنا تقدر تريد تسوي على صورة، مثل يعني تريد هاي، تريد هاي. والله احنا نختار هاي كشرح بس. موافق، السماح. بعدين تختار الصورة اللي تريد تسوي عليها، مثلا أنا اختار هاي، موافق، بعدين ندوس عليها، تنتظر يعني قاعد عليه. طبعا برنامج الاندرويد للايفون، راح اخلي الرابط مالته للاندرويد للايفون، اخليه بالتعليق. يعني ليش لا؟ اول ما تدخل على التاريخ حتلاقي الرابط موجود. شفت شلون صارت؟ بس على هاي الصورة. الهمزة امتازت اول شغله بأم المعادلة واثنين الاعلان ما وثلاثة يتأخر. الصدارة في الكلام. 5 ثواني، 5 ثواني يتخلص. هاي يعني مو بس هالصورة، احنا شرحنا هاي الصورة هيج، يعني تقدر تسوي أكثر من فلتر، تقدر تختار أكثر من فلتر مثل هذا أو هذا، تقدر تعدل على صورك أو أي صورة تعجبك. وبيه هواية، طبعا هواية فلاتر بين عندنا، هواية مجانيات، اكو هم بفلوس الا اشتراك يعني، بس المجانيات هم مو قليلة، يعني هواية. وبس، اتمنى تحط لايك واشتراك لان هذا مثابة دعم لنا، وتشترك بالقناة حتى اي فيديو ينزل تقدر تشوفه. واذا عندك تطبيق او شي اكتب التعليق حتى نشرح عليه، تطبيق تريد ادوره او اشرح عليه. وبس، السلام.